اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا يا رب العالمين. اللهم امين. اهلا وسهلا بحضراتكم في القناه. انا اسمي اسراء. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس، ويلا بينا ندخل فيديو مشتريات، يعني بدون لحوم برضك. بس عايزه بس في البدايه اشكر استاذه نور الهدى، ام نور الهدى، واشكر كل حد كتب لي كلمه طيبه. شكرا جدا لحضراتكم، والله العظيم والله العظيم، يعني انا اللهم لك الحمد على كل حال. نفسيتي اللهم لك الحمد كانت شويه تعبانه بصراحه. هو اكتر تعليق فعلا فوقني كده وخلاني اراجع نفسي واعيد حساباتي، تعليق استاذه ام نور الهدى. شكرا جدا لحضرتك على التعليق الجميل اللي خلاني فعلا افوق حاجات كتير حلوه في حياتنا. مش لازم يعني نبص على السلبيات اللي هي اللي بتخلي نفسيتنا وحشه. حقيقي كانت نفسيتي فعلا وحشه، بس والله اول ما قريت الكومنت لقيت نفسي كده، رجعت كده لنفسي وقلت ايه ده، هو انا فعلا مالي كده؟ سهيت عن اللي يعني في فضل ربنا عليا في حاجات كتير، يعني في نعم كتير في حياتي. اللهم لك الحمد على كل حال، اللهم لك الحمد على كل نعمة في حياتنا واحنا ساهيين عنها، سهيت عنها فعلا. اللهم لك الحمد. شكرا جدا ليكي، شكرا لكل حد كتب لي كلمة حلوة طيبة. كل سنة وحضراتكم طيبين. طبعا رمضان خلاص على أبواب، مفيش يعني نفحات رمضان هل علينا. كل عام وحضراتكم بخير يا رب. ربنا يا رب يبلغنا رمضان، اللهم امين يا رب العالمين، ويرفع عنا الغمة يا رب، ويرفع البلاء والوباء. فحبيت بس اشكركم على كلامكم الجميل، والله العظيم لما بقراه كده يعني طولت خلاص في المقدمة بما فيه الكفاية. خلينا بقى يلا ندعي لجميع موتاي وموتاكم وجميع موتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وعافيهم واعف عنهم، اللهم يمن كتابهم ويسر حسابهم وثبتهم عند السؤال يا رب العالمين، واسكنهم فسيح جنتك جنات النعيم، اللهم امين. مشتريات الحمد لله بسيطة برضك، ما فيهاش لحوم لسه. اللهم لك الحمد، يعني اللهم لك الحمد على كل حال. بس خلينا نبص للجانب، هو اللهم لك الحمد. يعني اللي مكتوب هنشوفه، مفيش حد لا بياخد اكتر من رزقه ولا اقل ولا اقل من رزقه. لسه كنت سامعه حديث، بس انا مش متذكره الحديث بالنص، بس اللي شد انتباهي قوي ان احنا لو لينا رزق في قلب صخره جوه بحر، في قاع البحر، الصخره هتنشق وهيطلع لنا الرزق بتاعنا منها. فمفيش حد ما بياخدش رزقه ولا بياخد اقل من رزقه ولا ازيد من رزقه، كل واحد اللي مكتوب له بياخده واللي مقسوم له بيلاقيه. يعني اللهم لك الحمد، ربنا بس يراضينا باللي موجود، ويراضينا باللي معانا، ويراضينا يا رب بأي حاجة في حياتنا. فمشتريات بسيطة. الأسعار الفراخ النهاردة سأل عليها في السوق، لأن أنا بيبقى عندي هنا حد بيبيع أرخص من السوق. عندي هنا حد جنب البيت بيبيع ارخص من السوق، فانا سألت في السوق تقريبا عامله 58. اللي عند البيت هيبقى عامل تقريبا في حدود 56 جنيه. فبالنسبه لي ديت الحمد لله لحد ما، بس انا لسه ما جبتش اقسم بالله اي لحوم ولا اي حاجه، يعني ما جبتش اي حاجه في اللحوم خالص، لاني زي ما قلت لكم غير ان انا مقاطعه لغايه اما الدنيا كده تبدا تهدى. ولو يعني ما هديتش، الله اعلم في ايه اللي هيحصل، ربنا يا رب يثبتنا جميعا. اللهم صل على النبي. انا عندي زي ما قلت لكم اللحوم من الشهر اللي فات، اقسم بالله ما جبت اي حاجه لسه من اللحوم، ولا ناويه اجيب لما ان شاء الله الاسعار تبدا تهدى علينا شويه. خلينا بقى نشوف هنا النهارده. زي ما قلت لكم الفراخ، حبيت ان انا اعرفكم ان انا الاسعار عندي في السوق كانت اخر مره سأل عليها ب60 و65 جنيه. الحمد لله سألت النهارده بتاريخ النهارده ايه الحد. آه في السوق عاملة 58، عند البيت عندي عاملة 56، بس طبعا مش هو ده السعر اللي احنا مستنيينه. فحبيت اعرفكم بيها. انا بقى جايبة ايه النهاردة؟ انا جايبة، ثواني نسيت احط لكم البطاطس، ثانية واحدة. آه زي ما قلت لكم انا الخضار، انا يعني الكابوتشا ديت مش عشان حاجة، بس عشان خاطر دعواتكم بالثبات ليا. بحاول ان انا اخس شوية، يعني شوية يعني، فربنا يقدرنا ويعيننا. الكابوتشايه دي انا فاكره انا كنت بجيب الواحده تقريبا بجنيه او بنص جنيه زمان قبل ما اتجوز. وكانت رخيصه اكتر من كده، كان ساعات بيبيع الخمسه ب5 جنيه تقريبا، او الخمسه مش فاكره كان بكام، بس كان رخيص قوي، فبحبها جدا. بحبها اكتر من الخس بصراحه، بحسها خفيفه ولذيذه عن الخس. دي ب5 جنيه. والخيار اللهم صل على النبي. الخيار الكيلو ونص ب10، بس ده ألذ من المرة اللي فاتت اما كنت جايباه، كان تخين كده معرفش ليه. فده حلو لذيذ دوت. جايبة كيلو ونص، ده كيلو ونص ب10.
كيلو ونص ب10. الطماطم سعرها كويس حلو، 5 جنيه. لسه بقى ان شاء الله ناوية عايزة اجيب علشان خاطر افرزها بامر الله علشان رمضان، بس هي في اللذيذ يعني. بصوا شكلها حلو وتفاحي حلو ما شاء الله. ديت الطماطم ب5 جنيه. والبطاطس الكيلو ونص. بس هي الحمد لله تحمير، لان انا جبتها فاكرين ما قلت لكم مش عارفه اذا كانت هتطلع تحمير لان انا استرخصتها. بس بصوا اللي فيها اخضر ديت حاولوا تقطعوا طبقه تخينه، يعني بصوا ممكن الاخضر ما يبقاش باين شويه في الكاميرا، لكن هي فيها شويه اخضر. لو قطعتوا الطبقه الخفيفه اللي من بره بتبقى مره جدا في التحمير، يعني لما تحمروها تيجوا تاكلوها تحسوا ان فيها مراره. فاقطعوا طبقه يعني معلش كويسه كده منها، لان الخضار ده بصراحه بيدي مراره جامده جدا ما بيبقاش حلوه. عملتها جربتها ما كنتش واخده بالي من الخضار وكده كلها لقيتها مره. كيلو ونص ب10، فجبت كيلو ونص. اهي البطاطس اهو، بصوا الخضار يمكن هنا باين اكتر، ما باخدش بالي منه. بصوا، فالخضار ده بيبقى سيء جدا في التحمير، بيدي مراره كده وطعم مش لطيف خالص في التحمير في البطاطس. فجبت كيلو ونص ب10 جنيه. بس فده بالنسبه للبطاطس. الخضره بقى، الخضره الحزمه تقريبا بجنيه. الخضره الحزمه بجنيه، فانا جبت 5 حزم ب5 جنيه. 5 حزم واتنين جرجير، يعني 3 و2 جرجير. 3 و2 جرجير تقريبا. هما كله على بعضه ب5 جنيه، ولا دي حزمه؟ لا يبقى كده 4 خضره وواحده جرجير اهي. خلينا اطلعها لكم اهي. 4 خضره وواحده جرجير ب5 جنيه. الجبنه القريش بقى ديت اللي بقت ادمان بالنسبه لي انا بصراحه، بتاعت المره اللي فاتت كنت جايباها من عين شمس، كانت حلوه جدا جدا. كلتها قلت لكم انا في جزء اللي عملته في المش دوت في المش زي ما هو، وفي حبه انا شلتهم اللي كانوا في العلبه دول، سبتهم زي ما هم في العلبه، بقيت افطر منها بصراحه. بخرط عليها طماطمايه وهي عليها طماطم وشويه شطه وبس، ما بحطش عليها اكتر من كده، وباكلها بصراحه بتشبعني جدا في الفطار. فقلت هجيب جبنه قريش. بكام الجبنه القريش؟ ب45 جنيه. في بقى اللي واخد ترند اليومين دول كده على اليوتيوب، حابه بس اوضح حاجه بسيطه. الناس اللي بتجيب لبن، يعني ممكن حد يكون شايف ان الموضوع موفر. انا شايفه ان هو ممكن يكون موفر لو عندك سعر اللبن رخيص شويه، بس لو سعر اللبن مش دسم ومش رخيص هتلاقي ان انت الموضوع كلف معاكي على الفاضي. ازاي يا اسراء؟ يعني علشان اطلع كميه جبنه قريش فانت محتاجه كميه لبن. كمية اللبن ديت هتعمل معاكي كمية كويسة، كمية جبنة قريش كويسة جدا، على الأقل ضمنوها ولبن حلو والكلام ده كله، يعني هي هتبقى لبن بس. بس لو عندك اللبن رخيص، علشان احنا شايفين الاسعار عامله ازاي. يعني انا عندي اللبن الكيلو بقى ب20 جنيه، علشان اطلع كميه كويسه مش اقل من 5 كيلو، اضربوا 2 في 5 ب100 جنيه. 100 جنيه انا لو جبت 2 كيلو ونص جبنه قريش هيجيبوا لي 2 كيلو ونص جبنه قريش. هل انا لو عملتها، انا ما جربتهاش علشان انا جربت كان في السنه اللي فاتت في كميه حبه صغيرين وقلت هعملها. لان اللبن كان ساعتها ب14 جنيه او ب13 جنيه، فاللي هو في اللذيذ يعني برضه. لكن دلوقتي اللبن ب20 جنيه، فاهمين قصدي ايه؟ فاللي جربها في كميه وطلعت معاه وكميات كويسه جدا ولذيذه يعرفني في التعليقات، علشان خاطر انا بصراحه خايفه جازف. فالجبنه القريش دي ب45 جنيه الكيلو، انا جبت نص كيلو بس عشان الفطار لحد ما اروح عين شمس بامر الله. وهجيب من واحده اللي هي احنا بنجيب منها ديت. الجبنه كانت حلوه قوي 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 بامانه يعني بصراحه. ناعمه وطريه ودلعه وحلوه قوي يعني في كل حاجه فيها بصراحه. زي ما قلت لكم هنا الخضره ب5 جنيه اهي. البرتقال دوت يعني هو زوجي اللي جايب الحاجه دي، فعلشان اعرفكم بس ان الرجاله بتتخم. هو قال له ان هو بسرعه، فانا قلت له لا ده مش سره، ده مش برتقال بسره، ده برتقال بلدي، لاني اهو من تحت ما فيهوش اللي هو البرتقال ابو سره او معرفش بسره، ما علينا يعني. فانا شكيت ان هو بلدي بصراحه. كتر خيره طبعا وشكرا ومشكور على كل حاجة. البرتقال ده ب5 جنيه، فأنا بعشق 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 برتقال الشتاء. أي نعم يعني برتقال بصراحة لأني لذيذ قوي بحبه قوي، هو واليوستفندي. فالبرتقال ده ب5 جنيه، جبت 2 كيلو ب10 جنيه. ادي 10
10 و5 15، 15 و5 لان انا ما جبتش كيلو ونص، جبت ب5 جنيه. 15 و5 20، 20 و5 25، 25 و10 25 و10 25 و10 35، 35 و10 45، 45 وقولي ديت 20، يبقى 65 جنيه. 65 شوية الخضار ده. اللهم لك الحمد. زي ما قلت لكم حبيت اشكر استاذة ام نور الهدى بجد، تعليقها ريحني وتعليقها فوقني وتعليقها كده خلاني ارجع واقول لا انا لازم ابص لحاجات كتير حلوة في حياتي، مش السلبية في ارتفاع الاسعار. لا، ربنا هو اللي بيرزق. حتى والله لسه قايله لزوجي بيقول مش عارف يعني الاسعار والدنيا ومش عارف ايه، قلت له يا محمد مش انت اللي بترزقنا، ان ربنا هو اللي بيرزقنا. انت ربنا جعلك سبب لينا في الرزق بس مش اكتر، لان ربنا بيسخر عباد في الارزاق. لكن الارزاق دي بتاعت ربنا، ربنا هو مقسم لكل واحد رزقه، ومفيش حد بياخد لا اكتر ولا اقل من رزقه، ومفيش حد بياخد اكتر من اللي مكتوب له. فاللهم لك الحمد على كل حال. شكرا لوجودكم في حياتي، ربنا يديمكم نعمة في حياتي يا رب، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد على خير. مع السلامة.